مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا بكم. احنا معكم من الجديد في حصتنا الجديدة. تحياتي للجميع في خاطر الناس اللي حبونا وتساءلوا علينا من القلب للقلب داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. الاخوان، كيف ما كنقول لكم قبل ما غادي ندخلوا في الموضوع، الاخوان حاولوا تعطونا الاخوان partage في الفيديو وعطونا الراي الاخوان بخصوص الموضوع ديال سعيد الناصري ودنيا بوطازوت. الاخوان، كيف ما كنقول لكم كنشوفوا الكواليس نايضه في البرنامج. سعيد الناصري كل مرة شنو تيقول؟ قال لك درت واحد الفيلم. الاخوان، انا جايكم الهضرة ولكن حاولوا تتبعوا الفيديو باش تعرفوا شنو كاين بالضبط. المهم الاخوان، كيف ما كنقول لكم سعيد الناصري دار واحد الفيلم وقال لك هبطتو ووليت هدف داك الفيلم. يعني شنو هدف داك الفيلم؟ قال لك وصل لواحد العدد كبير، ولكن في نفس الوقت ولا حيد الفيلم. قال لك هدفته، قال لك هو عجب المغاربة وداك الشيء، ولكن عاود انا هدفت داك الفيلم. ومني راه خوت مني هدف داك الفيلم، عاود ثاني قال لك راه على السنة الامازيغية. علاش انا حيدت هذا الفيلم هذا؟ هو ماشي هكاك، سعيد الناصري راه غلط تما وعاود دار. ودابا كنشوفوه مع دنيا بوطازوت، ما عرفتش كيديروا بيناتهم. نوبه هي كتقول له هك، نوبه كتسميتو عليه. ما فهمناش حنا هاد القضية الخوت اللي نايضه الضجة عبر التواصل الاجتماعي، وتا كاين كل بعض الاخوان ما فهموش شنو كاين بالضبط، لان هو هادشي ديال الفيلمات ما بقاوش مسلسلات ولاو على الفضيح. ما بقاش داكشي اللي كتعرف، ما بقاتش ديك النغمة اللي كانت في الفن وكانت في بنادم وكانت في سميتو. هذاك الشيء الاخوان تحول الفضائح. حنا لما كنشوفوا داك الشيء تحول غير للفضائح فقط، ما بقاش داك الشيء اللي كنا حنا كنعرفوا. يعني في الاول كتشوف مثلا يعني هاد الدنيا بوطازوت كانت واحد الممثلة واعرة، وسعيد الناصري كان دار واحد الفيلم كان دارو كان واعر، وفي نفس الوقت قال لك سعيد الناصري قال لك اسيدي لا هاد الفيلم هذا كان خصو يتستاهل اكثر. وهو راه خدا عليه جوج ديال الوسامات اللي خدا عليه بعدا، وقال لك لا كيستاهل اكثر، يعني ما كيستاهلش قال لك غير جوج ديال الوسامات، كيستاهل اكثر. المهم الممثلة هاد الدنيا هادي كانت الخوت واحد الممثلة واعرة، ولكن حنا دابا كنشوفوا في رغم ذلك ولاو عبر التواصل الاجتماعي وولات حتى التفاهة، ما بقاش داك الشيء اللي يعني اللي كيقنع الجمهور واللي كيقنع يعني كيف ما كنقول لكم ال public. كنشوفوا حنا ولات غير الروينه، ولات غير نايضه من بيناتهم، ولا غير هادشي الخوت ما بقاش كيتفهم. هادشي الخوت حنا كيف ما كنقول لكم ما حتى حنا ما بقينا فهمنا والو. هاد سعيد الناصري كان ممثل يدار فيلم واعر مصروع، هادي تا هي دارت فيلم، ولكن دابا بيناتهم ما بقاو خرجوا حتى حاجة فهاد سميتو، ما بقاو داروا حتى حاجة، ولات على المعاطيه من بيناتهم عبر التواصل. قول لها واش ولا كيدير داكشي ديال الفيلمات وداكشي اللي كانوا مشهورين بيهم، ما بقاو خرجوا حتى حاجة. دنيا بوطازوت كانت ديما كدير ضروري ما دير شي فيلم في رمضان، سعيد الناصري تا ضروري ما يخرج شي فيلم. دابا ولات عاد الضجة بيناتهم، ما بقاش الخوت شي حاجة تيديروها، ولات غير الفضايح عبر التواصل الاجتماعي. هادشي اللي حنا ولينا كنشوفو وهادشي اللي صبحنا كنعيشو في هاد الساعة هادي. المهم الاخوان كيف ما كنقول لكم في غالب الامر دنيا بعدا ما كتعاطاش، هي بعدا هي راه ما كتعاطاش، واخا كيجبدوها وداكشي عبر التواصل، ولكن هي ما كتعاطاش معاهم، هي ما كتعاطاش معاهم. وسعيد الناصري اللي خرج كيتكلم تيقول لك اودي راه كذا هادي. المهم حنا من هبطنا الفيديو، من هبطنا مثلا هذاك الفيلم هبط السيدي، هبط اليوتيوب بعدا، لكن ما خصوش يولي يهدفو. يعني شنو المشكل؟ غادي نهبط انا الفيلم ونولي نهدف هذاك الفيلم، شنو هو الدور؟ يعني شنو هو الدور؟ انا واش باغي نجبد الضجة عبر التواصل الاجتماعي باش يقولوا عليا راني درت فيلم وليت حيدته؟ واش ما فهمتش انا هذه هنا اللي ما انا هذه اللي ما تفهمتش، هاد القضية هذه اللي ما مفهوماش. يعني ما يعني خص يكون، يعني خص هو يوضح، يخلي على السنه. ما نديروش حنا بالسبه، راه السنة ديال امازيغ هي اللي غتكالي الفيلم. هذاك الشيء راه ما عنده حتى دخل. يكون عنده شي دخل نقولوا هي الدخل كاين، ولكن راه ما عنده حتى شي دخل الخوت. راه بينا يعني علاش انا غادي درت فيلم وعاوتاني هبطتو يعني ونعاود نولي نتكلم عليه؟ لا، حق الامازيغ حق هذه الاخوات، راه ما كاين لا امازيغ لا والو. كاين شي سوء تفاهم واقع تما به باش تهدف ذاك الفيلم، ولا كاينه شي حاجة في ذاك الفيلم ماشي هي ديك. هو كيقول لك تفرجوا فيه، تيقول لك هو تفرجوا فيه، يعني تفرجوا فيه، يعني من تفرجوا فيه الاخوان، يعني يكون كاينه شي حاجة غيتكلموا عليها الصراحه. ما غاديش نقولوا غادي يخبيوها، غادي نقولوا غادي يخبيوها ولا غيقول لك لا حكا كاينه شي حاجة تما ماشي تالهي. يعني راها الخوت شي حاجة كاينه تما اللي هي ما مفهوماش. باش نهضروا حنا في الواقع، كاينه شي حاجة ما مفهوماش. المهم الخوت، كيف ما كنقول لكم، ما غاديش نطول انا عليكم في هذا الفيديو هذا. الخوت حاولوا تعطونا الاخوان partage، واللي بغى يرد علينا الخوت يحاول يرد علينا بخصوص الموضوع، وتحياتي الجميع. وغادي نبحثوا مزيان في هذه القضية هذه باش نفهموا اشنو كاين بالضبط وشنو واقع. مع السلامة للجميع.